رسولك صلى الله عليه وسلم إنه يري فيقول الله عز وجل إلهي وحورنا يا مال انت قيامه شفعت الملائكة ملائكة وشفع قاضي وشفع النبيون نبيدين وشفاع قادين وشفع المؤمنون مؤمنين وشفاع قادين ولم يبق إلا أرحم الراحمين مهر الله أرحم الراحمين كأنت نحريسته أحد كأقول حريس بدن مويان عد كلا أو إني ألا ويرجيسه شوكتا هذا ما شرته قليها سي هوشو دي واحد ما يستين الله أنبا صهري سبحانه وتعالى فيقبض قبضة من النار إلهي سبحانه وتعالى قعنتيسا أيو نارتي سوقبنا يا قبصشو هل مربو على النارتا وحكا سوقبنا يا فيخرج منها قوما ضد نارتي كسو ساريا لم يعملوا خيرا قط ولي قدام وح خير سمين مؤمنين أهل التوحيد أهايين نار بين متيستين يقوى نسكدوا بردعين وتوبت كينين بيدنتين إلهي مركي النار بوغلي نارتي يقوى صدا أقرك رقمانيا با إلهي قيب كسو قبانيا سبحانه وتعالى قد عادوا حمما وفي رواية حمما يقوى بحل نقضي بحل أقبتي سيدبكاسي أقبي جهنم مذوبادي بحل مدوءة بالغا سو ساريا فيلقيهم في نهر إلهي وحو كتوريا يكرديا وبيئي بيو في أفواه الجنة جنة أففك إذا كيال بيو وبيئه جنة أفك صاورا يا إلهي كضادينيا بحشي ذاتك قبتي بحلوبي جهنم كسو سار يقال له وحالو يراهدا وبيقى مجي عيسى نهر الحياة وبيقي نولشا dadka bixuloobay marka lagu rido nolol iyo naf baa soo galaysa wabigi nolosha la yiraahdaa fayakhrujuna way soo baxayaan saa marka loogu daadiyo bay qaboobayaan oo midabku isbedelaya oo gabigooda dadkii dhuxusha ahaa qof caadi ah in yar u soo noqonaya jirkoodii u soo noqonaya fayakhrujuna way soo baxayaan bihi lagu daadiyay kama takhruju alhibbatu fi hamil as-sayl sida daad xoortu biyaha ay sido markay soo marto oo roobku qaado maalin kadib meeshii maxaa ka soo baxa Soomaha naqi yar ba ka soo baxa hoos ba ka soo baxbaxa sidaas oo kale u soo dhaldhalanayaan mud dhuxushi meesha lagu daadiyay naf ilaahay intuu geliyo subhanahu wa ta'ala bay soo dhalanayaan fi sahih muslim wa hadithkaas ku yaala